صباح الخير عليكم. اليوم جايبت لكم واحد الوصفة رائعة جدا، يعني للكحة. الوصفة هذه تغنيكي عن الأدوية، يعني اللي راحت للطبيب وشربت الدواء والكحة ما زالت. الوصفة هذه علاج، يعني علاج رائع. يسميوها انتيبيوتيك، يعني مضاد حيوي طبيعي. الوصفة هذه تتكون من بصلة ومن شوية عسل. إذا عندك العسل تحطي فيها عسل، ما عندكش تحطي البصلة فقط، عصير البصل. وش رايحين نعملو اليوم؟ رايحين نسكرفجو البصلة، يعني بهادي بالرقيقة، ولا اللي كان عندك روبو ولا انتي وش عندك. المهم انك تسكرفجاها ومن بعد نشوفوا كيفاه نعملو. هنا رانا سكرفجنا البصلة كي سكرفجناها راح ينتج منها العصير، وراح ينتج منها بصل يعني عادي يكون مسكرفج. وش نعملو حنا؟ نسحقو العصير فقط، يعني راح نصفيوه ومن بعد نقولكم. هنا رانا صفينا البصل، صفيناه مليح. هذا راهو هنا قاعد يتصفى. هذا هو العصير تاع واش نحتاج، يعني العصير تاع البصل هذا هو الاهم. يعني هنا العصير البصل نصفيوه مليح. يعني باش نقولكم فوائده عجيبة يعني، لكن لازم تداومي عليه. هنا العصير تاعنا راهو جد، راهو العصير تاع البصل. يعني واش نقول لكم، هذه هذا يعني العصير كل الناس راح تستغرب، لكنه فعلا فعال، وتدخلوا على النت وتلقاوه فعال جدا. وش راح تعملوا؟ العصير هذا كيما تعصريه هكذا ويخرج لك، انك راح كيف تستعمليه، انك تشربي كل ما تكحي تشربي منه مغرفة صغيرة، يعني مغرفة صغيرة هكذا تشربي. اذا كنتي عادي يعني تشربي البصل وتستحمليه، ولا اذا كان طفل صغير ما يقدرش على البصل تحليهولو بالعسل، يعني تعملي فيه شويه عسل. واذا انت وسي عندك العسل يعني عادي انك تحليه بالعسل، يعني مليح. وكل ما تكحي تشربي، يعني مش تشربي هذا كامل هكا بالمغرف صغيره، تشربي كل ما كحه، كل ما تكحي تشربي. اليوم الاول راح تحسي انه يحرق شويه في الحنجره، يحرق، هذا كان من الالتهاب اللي حصل لك من الكحه. اليوم الثاني تبدا يتخف شويه، اليوم الثالث يعني مع المداومه، مع مده 3 ايام، مده رايحه تحسي بتحسن كبير رهيب. راح يغنيك عن الادويه، راح يغنيك. هذا اذا كانت يعني كحه فقط قويه، جات قويه. هنا رايحين كما قلت لك تحليه انت كما تحبي بالعسل. حرك هنا بيان يدوب العسل، وخليه في مكان يعني دافي عادي، مش يعني العسل عادي في مكان. صدقوني والله رهيب جدا، علاج يعني فقط، يعني الاستحمال تاع البصل. كاين ناس ما تحبش البصل، ما تحبش طعمته، لكن الشفاء يستلزم علينا الشجاعة. ها هو الخليط تاعنا. ان شاء الله الوصفه هذه تكون فادتكم، واذا عجبتكم وشفتوا عليها الشفاء تدعوا لنا بالخير. شكرا لكم.